السلام عليكم، نهاركم زين. اليوم جبت لكم خلطة سحرية بزاف مليحة. هي ماشي خلطة، هي تحضيرة راكم تشوفوا فيها. علاج الربو، علاج السعال، الحلق، كل شيء كل شيء. على بالكم احنا في فصل الشتاء، انا بدني مجربة هذا الفصل، دائما نمرض فيه. التهابات الحنجرة، السعلة، الربو. على بالكم الفصل هذا راهو بزاف الناس تمرض فيه بالزدرة وكل شيء. نجيبو حباتينا، تبعوني للآخر. هذا راهو علاج بزاف مليح، يعني راهو مفيد جدا جدا للسعال، للالتهابات الحنجرة، مرضى الربو. يعني هادو بزاف يعني. نجيبو حباتينا، نحيو لها هذاك الوسط، راكم تشوفوا فيا هاني نحيت الوسط تاع وحده فريده، برك نحيو الوسط هذاك الابيض. هذاك الوسط تاعتينا البيض نحيوه. نجيبو الكركم، الملح والعسل. هادو هما الكركم والملح والعسل. العسل دو بريفيرونس تكون العسل الحرة، من الأحسن تكون العسل الحرة. نحطو نص تاع التينة تاعنا فوق نار دليلة، هاكم تشوفوا فيا راني شعلت عليه نار دليلة، ونحطو شوية ملح في هذيك الثقب اللي نحينالو، هذاك الوسط تاع التينة الابيض هذاك. نحطو شوية ملح، شوية برك ملح ما تكثروش. على بالكم الملح، اي واحد يكون عنده التهاب في الحنجره يقولوا له دير غارغاريزمون، غرغره بالماء والملح. ديروا غرغره بيهم، راهو بزاف مليح للحنجره. هاكم تشوفوا واش حطيت الملح وزدت فوقهم غرفه كركم. تبعوني للاخر ونغطيو بالنص التينه اللي قعد. نص حباتينا نحيولو الوسط الابيض، نحطو فيه الملح، نحطو فيه الكركم، نحطوه فوق النار على نار دليله، ونغطيوه بالحبه تاع نص حبه تاع التينه اللي قعدت. تشوفوا كيفاه قاعد يغلي، راني عريت لكم شو كيفاه قاعد يغلي التينه، كيفاه قاعده شافوا سخنت وعاد دير فقاعات. هذا العلاج راهو بزاف مليح، راني مجربته يعني انايا. نكملو نغطيو، شوفوا شفتوا كيفاه، بصح على نار دليله. بعد ما يتسمى لو جو تاع التينه هذاك كامل يبدا يسيح يخرج، نحيو نص حبه تاعنا هذه تاع التينه ونحطو العسل. العسل كما قلت لكم من الاحسن يعني تكون العسل الحره. العلاج هذا راهو تري افيكاس، يعني راهو نافع جدا جدا، يعني بالتجربه راني جربته. العسل تاعنا ديك نص حبه تاع التينه راهي سخونه كانت تغلي، تحطوه فوقها في داك الثقب. تحبوا تحطوا اكثر حطوا اكثر، انا حطيت غير غرفه صغيره. تبغوا تحبوا تحطوا اكثر حطوا اكثر. شوفوا كيفاه يبدا يذوب العسل تاعنا، تينا سخونه ويخرج. شوفوا لو جو تاع التينه كيفاه خرج، شفتوا كيفاه لو جو هذا تاع التينه هو مخلط بالملح والكركم والعسل اللي حطيناه في الاخر. يا اخي ان شاء الله تكونوا فهمتوني، اكيد انني نفهم مليح. مليح لأطفالكم، مليح للكبير، مليح للصغير. هاد العلاج راهو مليح بزاف، راهو علاج طبيعي 100%، ما فيه حتى حاجة كيميائية. الكركم على بالكم به راهو مليح بزاف للالتهابات. العسل ما نهدروش، والملح قلت لكم راهي تاني علاج الغارغاريزمون للحنجرة كي تعود ملتهبة. شوفوا لو جو تاع التينة كيفاه، صدقوني انا اني مجربته. شوفوا هاني دقت قدامكم، راهو بنين على الكيف. ما تنساوش تعلقوا تعليق مليح، ان شاء الله العلاج هذا ينفعكم لاطفالكم وليكم، بالشفاء لكل مريض. السلام عليكم.